شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث تقدم لكم ماكينة لحام أكياس بالدواسة ماركة المهندس منسي امتواج. الماكينة بتقوم بلحام جميع خامات الأكياس زي البولياميد والميكس باب والألومنيوم. الماكينة بتشتغل على كهرباء المنزل العادية 220 فولت. الماكينة زي ما قلنا شغالة بنظام دواسة القدم. بدوس على الدواسة بيبتدي معايا اللحام. عندي دي البكرة اللي خاصة بالحرارة، بقدر اظبط منها الحرارة بتاعتي حسب خامة الكيس اللي معايا. دي فيوز بتحملنا الماكينة من الارتفاع المفاجئ في التيار الكهربائي. ده زرار باور اون واوف، بقدر افصل واشغل الماكينة من خلاله باور. دي لمبة بيان لباور الماكينة، ودي لمبة بيان خاصة بالسخانات او بوقت اللحام، بتنور معايا لما باجي الحم الكيس، ولما تتم عملية اللحام اللمبة بتطفي معايا. ده شكل الكيس قبل ما تتم عملية اللحام. بنستخدم أكياس بولياميد شفافة مقدمة إليكم من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. ده شكل كيس قمنا بلحامه على الماكينة، وهنعمل دلوقتي تجربة عملية على كيس المكرونة اللي معانا. عندنا عرض المسطرة 60 سنتي، يعني اقدر الحم عليها كيس لحد عرض 60 سنتي، او ممكن الحم عليها كيسين عرض الكيس 30 سنتي او اقل. هنبدأ نعمل التجربة. ادي الكيس معانا، بنحط الكيس تحت المسطرة بالشكل ده، وبنبدأ ندوس على دواسة القدم. لمبة البيان هتنور معايا لما ادوس على الدواسة زي ما هنشوف دلوقتي. اول ما تفصل كده تمت عملية اللحام زي ما قلنا، لحام لحظي. ده شكل اللحام. كيس زي ما احنا شايفين مفهوش اي تسريب. ماكينة لحام الاكياس بالدواسة مقدمة اليكم من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. شرح محمد حسن، تحت ادارة واشراف مهندس احمد حسن، مدير فرع مدينة نصر.